السلام عليكم النجوم، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. مرحبا بكم في ثاني حلقة من برنامج أجيد السافل. موضوع الحلقة ديال اليوم هو كيفاش نكمل قرايتي في فرنسا. غادي تجيب ورقة وستيلو وركز معايا مزيان. أول حاجة خاصك تعرف أنك باش تمشي تقرا في فرنسا خاصك الباك، وخاص يكون عندك ان غارون اللي عنده تقريبا 90,000 درهم. غارون اللي هو كفيل اللي كتبلوكا ليه في لابونك، وإلا سهل عليك الله ومشيتي هذيك 90,000 درهم كتقسم على 9 موا، اي 10,000 درهم كتفرسا لك كل شهر باش كتقدر تعيش اول عام دراسي ليك في فرنسا. فهمتي دابا مزيان؟ ايوا ندوزو لا بريباراسيون ديال الدوسي. النجوم اللي خصكم تعرفوا ان لا بريباراسيون ديال الدوسي كدار عام قبل. يعني باغ اكزومبل الا كنتي بغيتي تمشي تقرا في لا سيسون ديال سبتمبر 2021 راه خصك تبدا لو بروسيسوس ديالك قبل من ديسمبر 2020. اول حاجه غادي تبدا بها هو انك غادي تمشي دوز لو تي سي اف. تي سي اف اللي هو ان تيست دو فرونسي دوموندي باغ توت لي زونيفرسيتي فرونسيز، واللي سكور ديالو كيحكم ليك اش من يونيفرسيتي تقدر تبوستولي لها. هاد التيست كيكلف تقريبا 1700 درهم وموجود في لي زيكول ديال لا ميسيون فرونسيز. غير هو لي سيسيون ديالو راهم محدودين، داكشي علاش خصك تسول على لي دات ديال لي سيسيون قبل، تقدر تعيط لهم، مثلا تعيط لا ريزيدونس او لانستيتو فرونسيز تسول امتى تقدر دوز لو تيست وشنو هما لي موداليتي دانسكريبسيون. من بعد كتمشي كتقيد في لو سيت ديال كومبوس فرانس. شنو هو كومبوس فرانس؟ سي ان انستيتو بوبليك فرونسي اللي كيلعب الدور ديال الوسيط بينك وبين لي زونيفرسيتي فرونسيز. سي ان انستيتو اللي لو باساج منه اوبليغاتوار وما يمكن دير حتى شي حاجه في البروجي ديتود ديالك بلا بيه. كتمشي كتكري كونط في لو سيت ديال كومبوس فرانس، كتمشي كتخلص في لا بنك لي فري دانسكريبسيون في كومبوس اللي هما 1900 درهم تقريبا، و كتبدا لو رونسينيمون ديال لي دوني بيرسونيل ديالك، يعني الاسم، لاج، لو نيميرو دو كارت سي ان، لو سي في، لو باركور دو فورماسيون ديالك، لي موتيفاسيون ديالك وكل شيء. من بعد لو بايمون و لانسكريبسيون كومبوس فرانس كتعطيك لا بوسيبيليتي انك تمشي دوز معاهم ان انتروتيان دوريونتاسيون اللي كيوريك شنو هما لي شوا اللي يصلحوا ليك، شنو هما لي دومين ديتود اللي لايقين ليك الى اخره. من الاحسن قبل ما تمشي لهاد لو رونديفو تكون دخلتي كاع لي زانفورماسيون نيسيسير، تكون جوانيتي لي جوستيفيكاتيف ديالك ديال لو باركور دو فورماسيون ديالك لي ريليفي الى اخره، وتمشي كتشوف كيوجهوك شويه. من بعد ليطاب الثانيه هو لو شوا دي زونيفرسيتي، كديرهم راسك، كتمشي سور لو سيت ديال كومبوس، كتختار لي زونيفرسيتي اللي بغيتي. عندك واحد لو نومبر ليميتي ديال لو شوا، ما بقيتش عاقل اكزاكتومون باسكو كل عام كيتبدل. ملي كدير هذاك لو شوا دي زيتابليسمون كدير لا سوميسيون ديال الدوسي ديالك، ديك الساعه كومبوس فرانس كي كونفوكيك لا سيت فوسي اوفيسيالمون باش كدوز ان اونتروتيان. من بعد هاد ليطاب كومبوس فرانس كيعيطوا ليك كيدوزوا معاك ان اونتروتيان، خاصك توجد ليه مزيان باش تبين ليهم لا موتيفاسيون ديالك. ابخي هاد لونتروتيان هذا الدوسي ديالك كيمشي لي زونيفرسيتي اللي انت عزلتيهم، اي لو شوا اللي درتي من قبل في لو سيت ديال كومبوس فرانس، كيبقى غير انك تسنى لاكسبتاسيون. غالبا ورا فيفري كيبداو يجيو. الا جاتك اكسبتاسيون وحده كتكمل بها لو بروجي ديتود، الا جاك بزاف كتختاروا. غالبا لو شوا ديالك خصك ديرو على حساب لا في، لو كود لا في، لا كاليتي ديال لونسينيمون الى اخره. من بعد كتبقى لك اخر ايتاب اللي هي الفيزا. كومبوس فرانس كتكمل معاك لورينتاسيون جوسكا لا فان. الا كان الدوسي ديالك هو هذاك وكامل راه كتخرج لك الفيزا ديالك، وديك الساعه كتبدا ايتاب اخرى انك تمشي لفرنسا تكمل لانسكريبسيون ديالك وتخلص لي فري دادميسيون. النجوم كنتمنى تكونوا استفدتوا مزيان من الفيديو ديال اليوم. ما تنساش دير لايك، طاغي صاحبك حتى هو يستافد معاك، وإلا عندك شي سؤال خليه ليا في كومونتير وانا غنجاوب الماكسيموم ديال الناس يقدر نجاوب. ما تنساوش تتابعوني اوسي سور انستغرام نجم اوفيسيال، وعلى لاشين ديالي نجم اوفيسيال سور يوتيوب. كنبغيكم بزاف، كنقول لكم السلام عليكم. الحلقه الجايه ان شاء الله نستافدوا من شي حاجه اخرى.